والله العظيم الفرح بتاعي كان منيل ب60 نيله. جبت البدله بتاعت فرحي يا ولاد قسما بالله زي ما بنقول لكم كده. ليله ليله البتاع اسمها ايه دي؟ ليله السحور. ليله الحنه. شوفوا القرف اللي الواحد فيه. وقفت لابو يا نهار اسود البدله ما جبتهاش، هنروح الفرح من غير البدله. ليله الفرح والله العظيم بالليل رحنا رايحين بقى جايبين البدله ماشي. بدله دبوس من تحت المخده كده. وحجيجنا في كوافير ما فيهوش بتاع دي، ما فيهوش حد يمكيجك. اللهم كوافير مهجور. مش كوافير بس والله العظيم زي ما بنقول لك كده بيسترخصوا. فين يا ابني؟ قالوا لنا حجز لكم في كوافير، رحنا ما لقيناش حد يمكيجنا في الكوافير. جابوا الوليه اللي كانت بتسيق قدام الكوافير هي اللي مكيجتني. بقت تطلع وساخه من دول صوابعها، تطلع جشف من اللي في ضوافرها وتحطوه على وشنا. مكيجتنا لا في مكياج ولا فيه نيله ولا فيه قرف ولا فيه عربيه حلوه حتى الواحد يتزف فيه. جابوا لنا عربيه، عم جوزي بقى راح جاي مركبنا في عربيه ومتعلق عليها ورده واحده. استخسروا حتى يحطوا لنا فيها شويه ورده حلوين. ودب ضرب خدونا على الفرح. رحنا لقينا الفرح ضلمه وسارقين الجاموسه اللي كانت مذبوحه اتسرقت. كان فرح اسود من اوله لاخره قسما بالله. فرح كان ضلمه، امال يبقى فرح ازاي؟ كان فرح سواد. الفرح ضلمه والله، اللمض محروقه، معلقين نور اللمض ومحروقه خراب ماشي. والفين الجاموسه والناس كلها عماله تشتكي. الكفته اتقلبت الكفته المفروض لحمه على بصل، الكفته اتقلبت لبصل، حشوه بصل. ماله الحيله البصل واللحمه ما تعرفش اتسرقت الزمن اللي من الراجل الطباخ ماشي. اتسرقت منه والناس طالعه بتشتكي ما هيش عارفه، مش لاقيين حاجه ياكلوها بصل بس وخلاص على كده. وانا بطني بالجوع وانا ما كانش فيه لا اب ولا ام يجيبوا لي صينيه العشاء اللي هي بتاعت العروسه دي. نمنا بطننا وانت اللي همك على صينيه العشاء. نمنا بطننا بتتقطع، لا فيه حمامه ولا فيه نص بطه ولا فيه الكلام ده خالص. ايه ده نمتوا من غير عشاء؟ ايه والله العظيم عريس وعروسه نموا من غير عشاء والله العظيم زي ما بقول لك كده والله العظيم. نهار اسود. نمنا من غير اكل. يعني نفسنا كانت مسدوده اصلا. انا نفسي كانت مسدوده والله، كانش عاجبنا الوضع. تاني يوم بقى لقيت جوزي بيقول لي كويس انها كانت مسدوده. تاني يوم بقى لقيت جوزي بيقول لي انا عمي عازمني ماشي، عازمنا على ايه ولا عازمنا عليه يا اخويا؟ عازمنا على مطعم. صح والنبي الكلام دي؟ قال لي والله العظيم عمي عازمنا على مطعم نروح ونتغدوا فيه. عارف بقى ان انا عريس بقى وكلمني وقال لي تعالى نعزمك تتعشى معايا. هنتعشوا معاهم. البسي رحت لابسه. كان عندي شنقيطه كده موبره داخله بيها ابويا مدخلني بيها ماشي على جيبه مخرومه من ورا، رحت لابساها. انا عارفه الجيبه دي انهي الجيبه اللي هي كانت اسود في نقط بيضه دي المفرنشه دي. يا ساتر يا رب. لبستها ولبست عليها الجاكيته الموبره بقى وعملت شعري ده الحصان قد كده ماشي. ورحت ضربه البداجوفي. البداجوفه بقى بتاع فيونكه كده وظبطت نفسي. المهم واحمر من هنا واخضر من هنا بقيت زي عروسه المولد. رحت شبكه في دراع جوزي وقلنا هنروح لاول مره نخش مطعم. اتسهرت بصراحه مطعم، هنخش مطعم وناكل بالسكينه والشوكه. قال لي ايه يلا. بس إن لقينا عمو جاي ياخدنا بالعربيه وراح طاير بينا على حته جوه كده رمينا في مطعم ماشي. يلا عشان نتعشوا. المطعم كان اسمه ايه ما تفتكريش؟ فاكراه اسمه ايه؟ اسمه حبيش دازون. بلبع باين. كان بلبع. حد يعرف بلبع يا ولاد؟ تقريبا كده. ولا حسني؟ يا حسني يا بلبع، بس بتهاجلي بلبع. ماشي. حسني كمل. واحد من الاثنين، يا حسني يا بلبع. هو انت كنت اتولدتي؟ لا انا هي كانت حكيالي زمان بقى. المهم رحنا داخلين المطعم يا ولاد يلا عشان نحطوا العشاء يلا. اتاري عمو اتعشت من ورانا، ما رضاش بقى ياكل معانا، خاف على نفسه احنا نحسدوه ولا حاجه. المهم اتعشى ومالوا بطنهم وراحوا جايين اخديني. المفروض ان احنا متفقين ان احنا هنتعشوا سوا. هوب ضرب تاكلوا ايه؟ جوزي قال انا قلت هناكل مكرونه. مكرونه ايه؟ مكرونه بشاميل. وجوزي راح قال انا هناكل برام رز. برام رز صحف. جوزي قصده انه ياكل رز مع حمام مع لحمه مع كفته، ان هو ما بياكلش بعيش يعني بيحب الرز. وانا قصدي ناكل مكرونه برضو مع حمام مع كفته مع لحمه كده مع سلطات وكده. وحياه ربنا بصينا لقينا الاكل نازل وده عريس وعروسه ما تعشوش امبارح بايتين من غير عشاء، والمفروض ان انتوا عازميني. وحياه ربنا زي ما بنقول لكم كده لقيت برام رز وبرام مكرونه
مش في برايم بتبقى كده وبرايم كده اللي هي زي دي الطواجن. كده. اللي هي الطواجن. غرام. وحياة ربنا اللي يعز ويذل، برام مكرونه اتحط قدامي اهو زي ده كده، في مكرونه بشاميل قدامي كده والمعلقه، وجوزي وحياة ربنا راخر برام اللي هو الصغير ده كده محطوط فيه رز فيه ايه، في حته لحمه مجلده زي بتاعت السفندي دي كده، لان هو برام صغير هياخد ايه يعني، حته لحمه زي دي مقسومه نصين غطسانه في قلب البرام وهو بيطلع كده راح اكلها. البرام دي خدناه في معلقه واحده، ولا حمامايه ولا حته لحمه مشويه ولا اي حاجه اتحطت قدامنا، واحنا المفروض عريس وعروسه. دي المره الوحيده اللي انا بخل دخلت من فيها عيار مطعم التقيل مع جوزي يعني، دي المره الوحيده في حياتي قسما بالله. هي دي العزومه. طلعتوا جعانين صح؟ عزومه الفرح جعانين منه، وانا كده اكلت حاجه؟ لا سلطات ولا حكايات ولا روايات ولا الكلام ده خالص، ولا حته لحمه مشويه ولا حته لحمه مقليه ولا ورك فرخه. طب ده عريس المفروض ياكل حمام. وخلاص وخلاص على عليكي كان كده. عينك على الحمام قوي على فكره. ايوه انا كنت فاكره والله بصحيح ان انا رايحه مطعم هناكل يعني، كنت فاكره ان انا هنروح نلغ يعني وناكل، بس ما اكلتش. انت كنت عامله نفسك كيوت بقى تلاقيه رايحه صح؟ بقى فرحانه عروسه بقى داخله بقى عماله تبص وقاعده على الترابيزه مش مصدقه نفسي. متكبرة بقى. قعدت اول ما قعدت كده على الترابيزه كنت مكسوفه، بعدين قلت يا بنت حط رجلي على رجلي، رحت حاطه رجلي مطلعها فوق الترابيزه وقاعده بقى كده ايه فاكره نفسي بقى صوت لقيت البرام اتحط قدامي، جبت ورا على طول. يعني يعتبر حطوا حتى يقول لك اليوم كان باين من اوله. كان باين من اوله. روحت بقى اول ما دخلنا الاوضه، كنت متجوزه في اوضه مش في شقه، اوضه يا ولاد. اوليكش بقى هي كانت صاله سودي. اول ما دخلت لقيت حماتي قاعده في الصاله. المفروض ان انا متجوزه في اوضه قسما بالله زي ما بنقول لكم كده، متجوزه في اوضه زي اللي انا قاعده فيها دي، والحمام شركه والمطبخ شركه كل حاجه شركه. دخلت في الصاله لقيتها وشها مقلوب، بنقول مساء الخير ما رديتش. في امال انت فين المفتاح بتاع الاوضه؟ قلت لها مفتاح اوضه ايه؟ مفتاح اوضتك. قلت لها مفتاح اوضتي؟ انت ما سبتهوش هنا ليه؟ بتكفلي اوضتك ليه؟ هي بتقول لي بتكفلي اوضتك ليه؟ قلت لها ده اوضه النوم بتاعتي اللي فيها حاجتي. قالت لي واحنا هناخده حاجتك؟ قلت لها بس دي اوضه خاصه، لو شقه ماشي، لو شقه هنسيب لك مفتاحها تدخلي وتطلعي فيها براحتها، لكن الاوضه بيبقى فيها كلوتات، فيها حكايات، فيها روايات، حاجات حساسه. يعني الاوضه بتاعت النوم دي يا اولاد بتبقى خاصه قوي. عارفين لو شقه مثلا ممكن تسيبي حماتك قاعده فيها عادي وتروحي تعملي حاجه مش مشكله، يا حماتك هتعملها، لكن الاوضه بيبقى فيها حاجات محرجه شويه، الواحد يتكسف ان حماته تفتح درج تشوف حاجه منه كده. فهمتوا؟ عارفين الموقف الحساس دي؟ اتقلب عليا خرا وخصمتني يجي شهر ما تكلمنيش بسبب الحكايه دي. انت قفلت الاوضه علينا ومش قفلت الاوضه علينا. طب انت هتخش الاوضه تعملي ايه انت او عيالك فيه؟ دي اوضه كلها حاجات حساسه تخش تنام فيه. ما ينفعش حد يخشها اصلا. مش كفايه ان انا متجوزه في اوضه ولا متجوزه في شقه. والله العظيم زي ما بنقول لكم كده يا ولاد، كانت ليله ما ارتحناش فيها يعني. رحت اكلت برامر المكرونه جيت دلكته معلقه واحده كده مكرونه، جيت دلكتها لقيت الخبر ده مستنيني في وشي، وهات يا عراق بقى ونرفزه بقى عشان خاطر الاوضه. انا وانا طالعه ورحت حاطه المفتاح في البوك ومشي، كاني يعني قفلت السرايا، قفلت القصر على نفسي وهي اوضه زي عربيه القطر كده. نعمل ايه طيب؟ الخيبه ورايا والله العظيم ورايا. وهي عرفت انها مكفوله ازاي؟ اكيد فتحت خربت خطتها بالتفتيش. ايوه اكيد عملت الاوكرا كده. هتكون عرفت ازاي؟ لقيتها بقى مكفوله وانا قافلاها يعلم ربنا، ما عشان حاجه هي فيها ايه يعني، بس فيها حاجات حساسه الواحد يتحرج يعني لو حد فتح حاجه وشافها. فاهميني يا اولاد؟ في حاجات الداخليه في الادراج وكده يعني لازم الاوضه تحت النوم تتقفل، لازم الواحد يكون حساس ويقفل اوضه النوم. هنسيب الاوضه كده مفشلكه ونمشي. وبعدين هتخش تنام فيها، هتنام فيها دي ولا؟ حاجات غريبه يا الاوضه علينا. حاجات غريبه. وهو زعل ولا عمل ايه؟ هو مالوش شخصيه، ده لدول كده يا ولاد زي حته الخرجه، مالوش شخصيه، مالوش رد فعل يعني. عامل زي برهولك. نبص له كده ونقول له طب انت شايفها مش احنا قفلناها سوا؟ يعمل كده ويضيوش. يا ابني كلمها رد عليها، مش انت اللي قافلها بايدك؟ الواحد كان لو كانت ولد يشوف المناظر دي والاشكال دي والله. والله العظيم هو بيعمل كده
ورجفات طول كده، كان حل نقعد نضحك للصبح. والشعر مفلفل قد كده، لو هزيته ينزل بلح عليه، ينزل قشر اللي يبقى مليان قشر. كانت جوازه سودا والله، كانت جوازه سودا ومنيله بنيله. كانت جوازه مجنديله بجندله. ما ارتحناش. ما ارتحناش والله. ما ارتحناش، جينا في الدنيا عشان نشقوا ونتعبوا وما ارتحناش. لا مفتاح الأوضة، يا مفتاح أوضة مفتاح السرايا يا خي، مفتاح السرايا يا خي. انت عارفة على أوضة سبتها لهم مخدرة. انا كنت بنعمل كده، نرجع نلاقي حماتي داخلاها وفتحها بالسكين. والنبي ايوه في يا نهار اسود ايوه حصلت. والله. طب هما بيخشوها ليه؟ ما تعرفيش وممكن تعاملك انت كده بس، ما تفتحش اوضه حد تاني ولا لها دعوه بحد. ممكن تبقى انت المستقصده. عارفين يا اولاد الواحده لو حماتها وحشه معاها وفي نفس الوقت وحشه مع صلايفها، يعني بتعدل ما بينهم في الوحاشه او في الحلاوه، تعرفوا ان دي اخف من انها تبقى مستضافه لوحدك، اخف ياما. يعني الحامه لما تبقى مستقرضه كل لما يوم يكون طبعها كده هي التلاتة، خد يا ولية منك ليها التلاتة بتعاملهم ميري. دي اخاف. دي حتى لو كانت وحشه وزياك المرار نارك هتبقى برد، تقولي ما هي كده، هي حماتي كده ما بتحتاجناش، مبهدلانا كلنا وقفلنا على الواحده كلنا. لكن لما تستلقط واحده او اخت جوزك مثلا تبقى كويسه ومالك مع الكل وتستلقطك انت من بين الكل وتمسكك من حشاكي من جوا عايزه تخلص عليكي، دي بتبقى كارثه، دي بتبقى بتوجع قوي. طب ليه يا اختي؟ ليه كنت عملت لك ايه؟ فما تعرفيش بقى، ما تعرفيش بيبقى نفوسهم فيها ايه من جوا، ما تعرفيش. عايزين دكتور نفساني. عارفين انتوا الحاجات دي يا اولاد؟ بتبقى شطيطه جايده فيها. لا جوازه مباركه خلفت منها ابو جمله. ايوه والله. تقصدوا مين؟ ايوه والله، هو براهولا شبه ابوه بالظبط بلاش يا بقى ولاد. سيرته بقى. نسخه تانية من ابوه. بيزوم ازاي؟ الشعر المكركت اللي كله جمل وجشر، والجلد الغامق اللي هو المحبر دي اللي ما حد تعرفوش. بيقول لك ده حب ولا صالونات؟ لا صالونات. صالونات كانش يا في حب جماعة. زمان. كانش في حب ولا في الكلام ده. صالونات. والله العظيم في جواز صالونات بيبقى زي الفول، احسن من الحب. لان يا في ناس باري بتحب دلوقتي. احلى باري في الدنيا. بيري يا قلب، الله يرضيكي ويفرحك يا قلبي، الله تسلمي يا يجبر باري. بخاطرك. فما تفرحوش يا ولاد. في ناس ساعات بتبقى حزينه جو قاعده بتعيط دلوقتي وسمعاني ان هي تفرق ما بينها وما بين حبيبها. طب قسما بالله في ناس أحلى بيري في بتتجوز الدنيا، حبيبتي يا كفو بيري، منك. حبيبتي الله يرضيك، الله تسلم يرضيك إيدك. ويجبرك ويفرحك يا قلبي، الله يجبرك بحق ساحه الاجابه. في ناس يا ولاد بتتجوز حبيبها وبيبقى جوازه زي الطين، الحب بيتقلب لكره والعيوب، كل واحد بيكتشف عيوب في الثاني ملهاش حل، ملهاش حصر. بعد كده ويندموا. يا همس. احلى همس في حبيبتي الدنيا. يا احلى همس في الدنيا، الله يروق بالك يا حبيبه قلبي. تسلم ايدك. فمش بالحب يا ولاد، هي بالعشره والموده ماشي، ودي برضه بتبقى بطيخه خضراء، لكن احنا نعمله احتياطاتنا ونعمله قل علينا. بيري انت حسيتيش ان قلبك حبيبتي يا بيري، تسلم حبيبتي الله يجبر خاطرك يا احلى رب همس واحلى العالمين. بيري. الله يفرحك انت وهمس، يرضى عنكم يا رب العالمين ويرزقكم. الله عندك يوسع صور رزقكم. للفرح؟ والله كان عندي في التلفون، انا كان عندي سيديهاتين شريطين اسطوانات كسرتيهم بقى. كسرتهم، كنت مصوره صوره من التليفون. كفو منك يا حبيبتي يا بيري. قلبي، تسلم حبيبتي. ايدك. ايدك. حبيبتي الله يرضيك يا بنت، الله يرضيك. كان عندي يا ولاد اسطوانه خدت منها لقطتين في التليفون كده ماشي، صور مغويشه يعني. مين اللي جوزهولك وعرفتيه منين وتقدم ازاي؟ اللي جوزهولي هو اتقدم عادي زي اي حد بيتقدم، اتقدم وحصلت الجوازه، حصلت الجوازه المنيله بنيله وخلاص. على كده انا بعد ما اتخطبت له وحياه ربنا كشفته، وحياه ربنا ما عدى شهر الا وانا كشفاه، وقلت له وحياه رب العزه وحياه ولادي الثلاثه اللي بنقول ربنا يبارك لي فيهم، قلت له يا ابن الناس دلوقتي انا مش حساك وحساك اخويا وانت غالي عندي قوي وطالبه منك طلب. قال لي قلت له تقول له لابويا ان انت اللي مش عايزني، لحسن ابويا واخواتي لو عرفوا ان انا اللي بنرفضك خلاص ما عدتش هتشوفني في الدنيا تاني، قول على روحي يا رحمن يا رحيم. المهم قال لي ماشي وكده، وده رايك يعني؟ قلت له ايه، وحسيت ساعتها ان هو راجل قوي. قلت له تحميني في الحكايه دي وانت تقول ان انت اللي
اللي سبتني، انت اللي مش عايزني يعني، وان انا زي اختك وكده. قال لي ماشي. المهم كان في ايدي برتقانيه كبيره كده مقشرها له، قشرتها وعطيتها له، راح ظلتها. بعد ما ظلت البرتقانه قال لي انا ماشي بقى. قلت له ماشي مع السلامه في رعايه الله وهتنسي. راح جاي لي بس انا عايز نقول لك حاجه. قلت له قول. قال لي بس انا هنقول لابوكي ان انت اللي قلتي لي كده، لان انا ما نقدرش نزعله ونقول له حاجه زي دي لان هو غالي عليا. ماشي. فانا هنقول له ان انت اللي طلبت مني كده. قلت له لا يا ابني بص رجلك، هيضيعوني، هيقتلوني، هيعملوا، هيخلوا. قاعد يقول لي لا ما نقدرش. اول ما عرفت خلاص انه غير رايه وعايز يمكر بيا، قلت له لا يا عم ده انا كنت بنهزر معاك والله. طب تعالى اقعد كده نقول لك حاجه. ورحت مقعداه بقى وفضلت نتحايل وقشرت له برتقانيه ثانيه ان شاء الله يدلكها مطرح ما هو قاعد. ماشي. كانت طلعت من زور وقعد عاند فيا. ايوه والله العظيم كان بيعاند زي النسوان. وقال لي حد بيقول لك ده شبه ده بيصريح زي براهولا. ايوه. لقيته راح قاعد قال لي خلاص انا مش قال لي خلاص انا مش جاي له يا ستي. قلت له خلاص انت ما تعرفش غلاوتك عندي، ده انا كنت بنجسك بنشوف انا غاليه عندك ولا لا. جبتي ورا. جبت ورا مين؟ نقول لكم ذبحوني ذبح. ما رضيتش بقى نكمل في السكه دي. لكن انا عرفته الماضي، عرفته الواحده واعيه برضه. قعدت معاه قعده والثانيه والثالثه، فهمت كل حاجه. فهمت يا ماسة ده مش خيالي. احلى حبيبتي ماسة. يا حبيبتي يا ماسة، ان شاء الله تنجبري يا ماسة يا رب ويريح بالك. ونرجع ونقول هو نصيب وبركة مفحورة لك لازم تندب فيه مهما تعملي. النصيب غلاب. النصيب غلاب.